حالة اختيار الذهب إليا والمارتي. إليا والمارتي واو اثنين، الجملة واضحة ما يحتاج لها مفسر. خالاتش ليش يجن؟ ليش يعني احنا فرض علينا مثلا؟ لو احنا صايغات مثلا، لو احنا ما نعرف بالذهب، وانت ما حد عازمك، انت ما حد عازمك، جاي وانت واختك ليش؟ مو حتى نساعد بتنا، هي مو بنتك، هي امها ما جت وياها، انت ليش تفرضين نفسك وتسوي لنا مشاكل؟ انت مثلا صايغه، يعني احنا ما محتاجين احد، ترى احنا بدنا نكون مستقبلنا. انت ليش تشعرين روحك ليش تهجمين بيتي؟ ها مو خاف المعيار لا ما لك علاقه لا بمعيار ولا بمثقال ولا بكيلو ولا بسنتيمتر. انا ومرتي بدنا نختار الذهب مالتنا وحياتنا. ما ليش انتوا فرض بحياتنا لازم؟ انا ومرتي، مو انا ومرتي وخالاتها، ما جمعت. فانت ما تتدخلين. عندك ابن، روحي عشري روحك ويا ابنيك، مو تحشرين روحك ويا مرتي. ومرتي اصلا ما متحملتكم، غثة، مشاكل، تدخل، الانف ينحشر بالنص. وبعدين احنا اتفقنا بالهاوس مال مرتي بانه سعر الذهب احنا محدديه. بقت انا وضميري اشتري المرتي فالدبتوت ذهب هديه، قلاده ذهب هديه، قندره ذهب هديه، هاي بعد يمي، انتم ماكم شغل بيها. ليش دا تخربون؟ يعني بعدنا بالبدايه اول خطوه، شلون بعد من نوصل للعرس والزفه والفستان؟ مو احنا قالوا البناء احنا متزوجين عن لوف حب، يعني احنا هاي السوالف متفقين عليها قبل. فانت ليش تحشر نفسك بالنص لو هو فرض؟ اما تسلق من شله. وباي باي.